السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحصة ديال اليوم ديال الميكرو ايكونومي، دونك غنكملو فيها لي كوريكسيون ديال السيري ديكزيرسيس ديال الميكرو ايكونومي. ديجا درت لكم لي زيكزيرسيس الاولين كاينين في الشابيتر ديال لي كو دو برودكسيون. دابا غنكملو لي زيكزيرسيس اللي بقاو لينا ان شاء الله. نبداو باكزيرسيس رقم 16. Pour l'exercice رقم 16 دونك عندنا une fonction de production كتكتب على الشكل 3k أس 1 على 4 y أس 1 على 4 sachant que on se situe à court terme et que k égale à 16 détermine la fonction de coût total comme moyen le coût marginal. هذا راه تمرين très important. يعني قلتي كيفاش نقدر اني نديتيرمين لا فونكسيون دو كو توتال à partir من la fonction de production. donc عندنا la fonction de production هي هادي، عندنا à court terme يعني هاد كا كتساوي 16. دونك في هاد كا هادي نعوضها ب 16 يعني 3 فوا 16 أس 1 على 4 فوا ال أس 1 على 4 يعني كا دابا 16 نحسبوها أس 1 على 4 شحال تعطينا؟ تعطينا بجوج، يعني جوج في 3 هي 6. دونك يخرج لنا 6 ال أس 1 على 4. دونك شنو غنديرو دابا؟ غادي نحاول انني نجبد ال بارابور هاد كيلو، يعني ال أس 1 على 4 كتساوي لا كونتيتي على 6. دونك يعني ان ال كتساوي هادي عندي لها أس 4، يعني ندير الأس ديال المقلوب نحيد هادي، يعني ك على 6 الكل أس 4 يعني هاد ال غتساوي لنا ك أس 4 نحسبو 6 أس 4 1296. دونك كنعرفو بان لا فونكسيون دو كو توتال هي هادي ال بي دو ال زائد ك بي دو ك. دونك يعني الكو توتال ال غنعوضوها بهادشي اللي لقينا، يعني ك أس 4 على 1296 في بي دو ال زائد و ك راه كتساوي 16 كنعوضها ب 16 اللي عطاونا زائد 16 بي دو كا. هذا راه كيمثل لو كو فيكس. دونك لو كو توتال هذه هي لا فونكسيون دو كو توتال، هي بي دو ال على 1296 كي أس 4 زائد 16 بي دو كا. دونك هذه هي لا فونكسيون دو كو توتال حددناها. هذه الطريقه كنا اكور تاعو. دابا ممكن نحسب الكو مويان. كنعرفوا ان الكو مويان هو الكو توتال على لا كونتيتي. دونك هي نقسم على كونتيتي، الا قسمنا هذه على كونتيتي واحد كي أس 4 على كي هي كي أس 3. دونك بي دو ال على 1296 كي أس 3 زائد 16 بي دو كا على لا كونتيتي. دونك لو كو مارجينال هو الديريفي ديال الكو توتال. غنشتقو هادي بارابور. دونك يعني 4 بي دو ال على 1296 كي أس 3 هادي زيرو. دونك هذا هو الكو توتال. وممكن انكم تحسبوا هادي مقسوم على هادي وتخرج لكم الكو توتال. سي كلير. شو دابا الكيستيون جوج ساشون كو سو سيتي ا لون تيرم. ا لون تيرم يعني راه هادي ميمكنش واخا دار لكم كتساوي 16 راه لون تيرم راه كتكون فاريابل ما كتساويش واحد العدد يترمي لا فونكسيون دو كو توتال كو مويان اي كو مارجينال. دونك كيفاش كنخدموا هاد الخدمه ديال كور تيرم ياك. دابا الا كنا في اللون تيرم ها الطريقه باش كنخدم. السؤال الثاني
دونك كنشدو لا فونكسيون دو برودكسيون اللي هي ك كتساوي 3 ك أس 1/4 ال أس 1/4. كنخدمو بهاد العلاقة تي ام اس كيساوي الرابور دو بلي لو تي ام اس تكنيك ال ك اللي كيساوي لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على لا برودكتيفيتي مارجينال دو ك كيساوي بي دو ال على بي دو ك. يعني شنو غنديرو؟ غنحاولو ان نحسبو تي ام اس. هاد تي ام اس راه الطريقه وريتكم كيفاش. ديما الاس اللي فوق ك اللي هو 1/4 اللي فوق ال عفوا 1/4 كنضربو في ك، والاس اللي فوق ك اللي هو 1/4 كنضربو في ال يساوي بي دو ال على بي دو ك. لا عطاونا القيم ديال بي دو ال و بي دو ك راه كنعوضوهم. الاكزرسيس جوج اكزرسيس جوج نفس الطريقه، غير عطاونا كتلاحظوا بان بي دو ك بي دو ال عطاونا وعطاونا واحد الكوفيكس. دونك كنحاول انني هادي كتمشي مع هادي، كنحاول انني نجبد ال ولا نجبد ك بارابور ا ال. هاد ال غتمشي هنا، يعني بي دو ال على بي دو ك في ال. كنديرو دونك شنو كندير؟ نجي الفونكسيون دو برودكسيون اللي هي 3 ال أس 1/4 بلاصة هاد ك غنعوضها بهادشي، هي بي دو ال على بي دو ك ال في ال الكل أس 1/4. علاش؟ لان هاد بلاصه هادي أس 1/4 كنعوضها، بلاصة ك كندير هادشي. دونك اون فا ديفلوبي سا. دونك يعني ان ك كنفرق الأس، يعني 3 ال أس 1/4 بي دو ال أس 1/4 على بي دو ك أس 1/4 في ال أس 1/4. دونك ال أس 1/4 مع ال أس 1/4 هي ال أس 1 على جوج. دونك كاينه لا كونتيتي غتخرج لنا هي 3 بي دو ال أس 1/4 على بي دو ك أس 1/4 في ال أس 1 على جوج. علاش؟ كيفاش درت ليها؟ هاد الأس جمعتو مع هاد الأس. حنا دابا بغينا بحال اللي درنا في الاول نجبدو ال بارابور ا ك. دونك ال أس 1 على جوج هادشي كيكافئ ال أس 1 على جوج غتساوي ليا لا كونتيتي كنضربها في هاد ك أس 1/4 في ك أس 1/4 على 3 بي دو ال أس 1/4. باقي مساليناش، حتى نجبدو ال خصنا نجبدو لا فورميل ديال ال. دونك يعني عندنا ال غنديرو هادي أس 2 باش نحيدو هادي، يعني غتخرج ليا ك ولا نسبقو هادي بي دو ك أس 1/4 على 3 بي دو ال أس 1/4 الكل أو كاري. دونك ال نضربو بهادي سميتو، دونك يعني بي دو ك أس 1 على جوج ك أس 2 على كنفرقو الأس 3 أس 2 هي 9 بي دو ال أس 1 على جوج، حيت جوج على 4 هي. دونك هادي هي ال. دابا هادي هي ديك ال غنحتاجوها باقي. باش نجبد ك شنو كندير؟ كنجي لهنا وكنعوض ال بداكشي اللي لقيت. خص ضروري تا خصني نجبدها بارابور ا كيلو. دونك يعني ك كتساوي بي دو ال على بي دو ك ال. دونك عندنا ك كتساوي بي دو ال على بي دو ك في ال. دابا ال نعوضها بهادشي اللي لقيت غير بهادشي، هي بي دو ك أس 1 على جوج على 9 بي دو ال أس 1 على جوج في ك أو كاري. يعني ك دابا غادي نحاول انني نبسط نختزل بي دو ال مع بي دو ال، بي دو ال مع بي دو ال
هي بي دو ال أس ناقص واحد على أس واحد على جوج، تخرجنا هاد بي دو ال أس واحد على جوج، وهادي على بي دو كا أس واحد على جوج. هادشي راه غير المات، يقدر شي واحد ميفهمش هادشي ولكن غير مات. ديما العلاقة دابا هادي راه بي دو كا هي بي دو كا أس واحد على جوج، بي دو كا أس واحد على جوج، واحد بي دو كا أس واحد على جوج تختزلت مع بي دو كا، بقات لي غير بي دو كا أس واحد على جوج. دونك هادي لا فورمول دو كا. دابا نجيو للفونكسيون دو كو توتال اللي هي ال بي دو ال زائد كا بي دو كا. غنعوض ال داكشي اللي لقيت وكا بداكشي اللي لقيت. دونك كو توتال هو دونك بي دو ال يعني ال هي بي دو كا أس واحد على جوج في كا أس اثنان على تسعود بي دو ال أس واحد على جوج في بي دو ال زائد بي دو كا هي بي دو ال أس واحد على جوج على بي دو كا أس واحد على جوج في كا أس اثنان في بي دو كا. غير هاد كل واحد من هادو عوضت بداكشي اللي لقيت. دابا نحاول انني نبسط. شنو غندير؟ غنختزل كي او كاري، حيت كي او كاري اللي خصها تبقى، ولكن قبل ما نختزل ال او كاري المهم هنايا كما نسيت شي حاجه، نسيت هنا واحد 9 هادي مدرتهاش، عفوا 9 نسيتها تبقى. دونك هادي راه بي دو ال، بي دو ال مع بي ال تبقى ليا واحد بي دو ال أس واحد على جوج، حتى هنا بي دو كا يعني تبقى ليا بي دو كا أس واحد على جوج بي دو ال أس واحد على جوج على 9 كي او كاري زائد بي دو ال أس واحد على جوج بي دو كا أس واحد على جوج على 9 كي او كاري. شنو كتلاحظوا؟ بي دو ال أس واحد على جوج بي دو كا أس واحد على جوج على 9 بي دو كا أس واحد على جوج بي دو ال أس واحد على 9 نفسها. يعني هادي راه جوج، يعني كتساوي جوج بي دو ال أس واحد على جوج بي دو كا أس واحد على جوج على 9 كي او كاري. دونك هادي راه جوج المرات معاوده. دونك هادي هي لا فونكسيون دو كو توتال. حنا راه في اللون تيرم لو كو موين تقسموا هادي على لو كو موين هو الكو توتال على كي، يعني عاد تقسموا على كي، يعني جوج بي دو ال أس واحد على جوج بي دو كا أس واحد على جوج على 9 كونتيتي ديريكتومون. الكو مارجينال هو الديريفي، كنشتقوها هادي جوج في جوج هي 4. دونك 4 بي دو ال أس واحد على جوج بي دو كا أس واحد على جوج على 9 في لا كونتيتي. دونك هادي هو التمرين رقم 16 هاهو خدمنا، ترى ساهل. التمرين رقم 17. التمرين رقم 17 تقريبا بحالو، غير دابا حنا كاينين في الكور تاع غنخدمو مفهوم، نخدمو التمرين رقم 4. اما هاد 18 ديجا غنجاوب عليه انا. دونك شوفوا التمرين اكزيرسيس رقم 17. دونك عندنا الفونكسيون ديال لا كونتيتي اللي كتساوي جوج كا أس واحد على 4 ال أس واحد على 4. Sachant que le CCC à court terme et que P de L كتساوي 16 P دو كا واحد كوفيكساج ديتيرميني نفس الطريقة. حنا دابا في الكور تيرم وعندنا P دو L 16 P دو كا واحد. دونك نفس الطريقة دابا حنا في الكور تيرم. دونك في الكور تيرم P دو كا كتساوي واحد. Déterminer la fonction de coût total, coût moyen et coût marginal.
والسير عندنا هاد كي غير ما كتبتهاش كي زيرو كتساوي واحد، كي كتساوي واحد، يعني لا فونكسيون نديرها بحال هكا تولي لنا جوج ال أس واحد على ربعة، عندنا بحال هكا. دونك ال أس واحد على ربعة كتساوي لا كونتيتي على جوج، ال كتساوي نديرو أس كتر، أس كتر. دونك ال كتساوي أس ربعة، اثنان أس ربعة هي 16. دونك ال غنجيو دابا لا فونكسيون دو كو توتال اللي كتساوي ال بي دو ال، هاد بي دو ال هي 16، يعني 16 ال زائد كابي دو كا اللي هي واحد زائد لو كوفيكس هي 10، عطينا واحد الكوفيكس اللي هو 10. دونك لو كو توتال هو ال نعوضو بداكشي اللي لقينا، يعني 16 كي أس 4 على 16 زائد 11. دونك لو كو توتال هو 16 تمشي مع 16 اللي هو كي أس 4 زائد 11. دونك هذا هو لو كو توتال كنستخدمو. المهم الكو موان هو هاد مقسومة، يعني كي أس 3 زائد 11 على كي. لو كو مارجينال هو الديريفي هادي زيرو، دونك 4 كي أس 3. كو مارجينال 4 كي أس 3. السؤال الثاني ديتيرميني لا فونكسيون دو لوفر. دونك باش نديتيرميني لا فونكسيون دو لوفر كنشدو البري كيساوي الكو مارجينال، يعني أن 4 كي أس 3 كتساوي بي، يعني أن كي أس 3 كتساوي 1 على 4 بي. دونك يعني أن لا كونتيتي، حنا بغينا لا كونتيتي هي 1 على 4 أس 1 على 3 بي أس 1 على 3. دونك لا كونتيتي هي 1 4 أس 1 على 3 أديرها 3 بي أس 1 على 3. هادي لا فونكسيون دو لوفر. السؤال رقم 3 déterminer la quantité qui maximise le profit de cette entreprise si le prix égale à 20. يعني ديك سهلة. سؤال 3 حنا حددنا لا فونكسيون دوفر، يعني نجيو بي نعوضها ب3، 1 4 أس 1 على 3 بي كتساوي 20، يعني فوا 20 أس 1 على 3. صبون. دونك خرجت 1.07 ديال لا كونتيتي كي ماكسيميز لو بروفي. السؤال رقم 4 calculer le profit total. Profit total هو recette total moins le coût total. Donc le profit total, prix fois la quantité ناقص le coût total. Donc le profit يعني 20 fois 1.07 ناقص. دونك غنجيو للكو توتال ونعوضو هادي ب 1.07 ونحسبو شحال يعطينا. دونك واحد عفوا الكو توتال
نعوضو هادي هو الكود توتال هادي بواحد فاصلة صفر سبعة منحسبوش اللي عطينا. دونك واحد فاصلة صفر سبعة أس ربعة زائد حداش عطينا 12.31 ناقص 12.31. نحسبو البروفي توتال شحال يساوي. دونك 20 فوا 1.07 ناقص 12.31. دونك عطيني 9.09. دونك هذا بو ليكزيرسيس 14 هادنا جاوبنا عليه. بالنسبه ليكزيرسيس 18 وي بالنسبه ليكزيرسيس 18 هذا راه كاين في شين يوتيوب، يعني غتلقاوه كاين في اليوتيوب شارحو في واحد الفيديو غتلقاوه مشروع. المهم كنلوح لكم ديالو كاين في واحد لو بارتي نكتب. دونك نشوف لكم لو بارتي كاين واحد الشين يوتيوب ديجا خادمو. بالنسبه لهاد ليكزيرسيس ديال هاد الطابلو هذا كيفاش غنخدموه. دونك طريقه ممكن باش نخدمو بها هاد ليكزيرسيس ديال هاد الطابلو هذا، خصكم تفكروا مزيان تشوفوا كيفاش تخدموه. على الكو توتال عندنا الكو توتال، كو فاريابل، كو فيكس، كو مارجينال، كو موين، كو فاريابل موين، كو فيكس موين. شنو الطريقه اللي ممكن انني نعمر بها الطابلو بالنسبه لهاد ليكزيرسيس هذا؟ اول حاجه كنعرفوا بان لو كو فيكس موين هو الكو فيكس على لا كونتيتي. الكو فيكس موين هو الكو فيكس على لا كونتيتي. تلاحظوا بان عندي دونك الكو فيكس هو الكو فيكس موين فوا لا كونتيتي. دونك عطوني واحد الكو فيكس موين هو 10. دونك الا ضربته في 4 يعطينا 40. دونك الكو فيكس كيساوي 40. كنعرفوا ان الكو فيكس راه ديما فيكس، يعني كلهم فيهم 40 40 40 40 40 40 40. دابا حددت الكو فيكس موين. دونك هنا الكو فاريال ديما في الاول كيساوي 0. دونك الكو توتال كيساوي هنا ما كاين والو، ديما هادو كيكون غيان في الاول. ديما عند الكونتيتي 0 الكو فيكس كيساوي هنايا عندنا الكو فيكس كيساوي 40. دونك 150 ناقص 40 يعني 65. اوسي الكو توتال هو لاصوم ديال الكو فيكس والكو فاريابل، يعني هادي 150. والكو مارجينال هو الفرق ديال يعني الا شدينا هاد لا كونتيتي هادي نقصنا من هادي خصها تعطينا 50، يعني هنا 200. هاهي 200 ناقص 150 تعطيني 50. دابا نقدر نحسب 150 ناقص 105 هنا نديرو 45. انا بديت كنحسب. دونك اوسي مثلا الكو فاريابل موين كنعرفو ان الكو فاريابل موين هو الكو فاريابل مقسوم على لا كونتيتي، يعني ان هاد الكو فاريابل موين هي هادي في هادي 3 في 13 يعني عطينا 39. دونك 40 زائد 39 يعني هنا غادي يكون 79. دونك 105 ناقص 79 ممكن ان نحسب الكو مارجينال. دونك 105 ناقص 79 عطاتينا 26. لو كو موين هو الكو توتال مقسوم على لا كونتيتي. دونك الكو توتال كو موين مقسوم. دونك لو كو موين هو الكو توتال مقسوم على لا كونتيتي، يعني ان الكو توتال هو لو كو موين فوا لا كونتيتي. دونك غنشدو 30 نضربوها في جوج يعني 60 حسبناها. دونك هنا نديرو فرق 79 ناقص 60 يعني هنا غادي تكون 19. هنا عندنا الكو مارجينال ديالها ديما هذا ناقص هذا يعطينا 5، يعني غادي يكون هنا 45. يكون هنا 45 لان 45 ناقص 40 تعطي 5، يعني هنا غادي يكون 15. هنا جبنا القيم ديالهم. دونك هادي هنا غادي يكون 5 40 زائد 5 هنا غادي يكون 20. هنايا
راه كوفاريابل ديما هنا غادي يكون 160 حيت الكوفاريابل زائد الكوفيكس غادي يكون يعطيني الكو توتال اللي هو 200. دابا ممكن أن نعمر عادي نحسب دابا الكو مويان هو 45 على دونك هنا 45 دونك 79 على 3 هي 26.33 105 على 4 26.25 150 على 5 30 200 على 6 33.33 كوفاريابل مويان والكوفاريابل مقسوم على كونتيتي يعني هنا 5 هنا غادي يكون 10 39 مقسوم على 3 13 65 على 4 عطينا 16.25 عندنا 110 مقسوم على 5 22 و 160 مقسوم على 6 26.66 بالنسبة للكوفيكس 40 مقسوم على 1 40 مقسوم على 2 20 40 مقسوم على 3 13.33 دونك ابخي 40 مقسوم على 5 8 و اخر وحده 40 مقسوم على 6 حيت الكوفيكس 6.66 دونك هكا كنديرو باش نجاوبو على هاد ليكزارسيس هذا. دابا واحد السؤال مثلا الا قال لك ديتيرميني سو دو رونطابيليتي تنعرفو بان سو دو رونطابيليتي هي كوريسبون او ماكسيموم ديال الكو مويان او ماكسيموم ديال او زعما او مينيموم عفوا ديال الكو مويان يعني الكو مويان اللي هو مينيمال. كتلاحظوا بان الكو مويان مينيمال هو 26.25 دونك سو دو رونطابيليتي باش نديتيرميني سو دو رونطابيليتي من الطابلو كنجي كنقلب الكو مويان مينيمال ها هي 26.25 يعني هذه هي سو دو رونطابيليتي هذه هي البري دو سو دو رونطابيليتي. بري دو بالنسبه لا كونتيتي دو سو دو رونطابيليتي هي 4 اللي قالوا لكم دونك سو دو رونطابيليتي بري دو سو دو رونطابيليتي و كونتيتي ديال سو دو رونطابيليتي هي 4. الا بغيت نديتيرميني الكو سو دو فيرميتور سو دو فيرميتور هي المينيمال ديال الكو فاريابل المويان المينيمم ديالها دونك القيمه الدنيا ديالها هي هاد 5 هادي دونك هي 5 يعني ان سو دو فيرميتور بري سو دو فيرميتور هي 5 او لا كونتيتي سو دو فيرميتور هي 1 هذه كتعطيني 1. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون هادي. دابا راه سالينا هاديكو دابا ان شاء الله نكمل لكم بلي زيكزيرسيس ديال لي مارشي. الى اللقاء.